مرحبا بكم الناس الكل، واخيرا ترجع البطوله التونسيه بعد طول انتظار، بعد فتره كونفينمون 5 اشهر. معناها بالتمام والكمال البطوله التونسيه واقفه. اليوم رجعت البطوله التونسيه، نتصور العباد الكل فرحانين باش تفرج على الجمعيات نتاعها. ما نجمش نقعد ما نعملش فيديو. ان شاء الله ترجع الكوره وترجع الفرق التونسيه وتوفى البطوله ذي ونبداو في الموسم الجاي ونرجعوا نشاركوا خاصه في الكؤوس الافريقيه ونمشيو لبعيد. اليوم بالمناسبه زوز بارتيات المتلفزه اللي عداهم في التلفزه، الترجي ومستقبل سليمان والنجم الرياضي الساحلي وشبيبة القروات. الترجي تربح 2-1، كيف الاتوال 3-1، 3 نقاط مهمه للزوز فرق. الترجي تعزز معناها الصداره نتاعها وتقعد في الصداره بعيد 10 نقاط على السي اس اس اللي هي الثانيه، والاتوال تولي في المرتبه الرابعه، تقلص الفارق ما بين السي اس اس وتولي بيناتهم 5 بوان. الاتوال 29 نقطة والسي اس اس 34 نقطة. بالطبيعة التعادل كان بين بن قردان والسيابي. اليوم باش نحكيو خاصة كما قلت على الزوز بارتيات اللي تعداو في التلفزة. ماناش باش نحكيو برشا تحليل وبرشا تكتيك بما انه نتفرج ونبدل ما بين لي دو بارتي. ما خذيت دي رومارك، خذيت ملاحظات، كبتيت شوية معناها خاصة الاداء الفردي نتاع جوارات. فما زاد الاداء الجماعي نجمو نحكموا عليه شويه، اما مش باش تشوفوا معناها كما قلت برشا تحليل. وان شاء الله معناها ما نظلمش جوارات خاطر ما تفرجتش عليهم معناها على مده 90 دقيقه. نبداو بماتش الترجي ومستقبل سليمان. بصراحه اللي مستقبل سليمان فريق زي فريق معناها ابهرني، فريق منظم، فريق واقف مليح مع الترجي، فريق زاد غدار عنده كونتر اتاك رهيب على الاخر، سرعه القدام. معناها شفناه فريق صراحه يلعب بلوك معناها مش موخر على الاخر، يعرف كيفاش يفك كوره. جوارات تعرف تقف كيفاش تحافظ على اللياقه البدنيه نتاعها باش من بعد في الترانزيسيون تعرف كيفاش تغدر الترجي برشا غيابات، دونك برشا غيابات. لاكس اليوم توغاي اول مره معناها مع بدران، كيف معناها نعرفوا كوليبالي معناها مش قاعد يلعب كيف بالرمضان تباع رجوع كما نعرفوا غيلان الشعلالي. اليوم الضربه نتاع حمد الهوني ان شاء الله لاباس. والترجي قاعد كل مره كل ما يغيب جوار كل ما يبيع جوار قاعد يلوج على الجوار اللي ياخذ بلاصته جوار تباع. ومعناها خاصة معين الشعباني يلوج على التوليفة اللي تخلي ديما الترجي في الطريق الصحيح. اليوم ما تنجمش تحكي على أداء كبير برشا بعد غياب فترة كونفينمون. معناها كيما ديما نعاودو نحكي، تصور انت ملاعب كي يغيب 5 اشهر وما يلعبش ماتشوات معناها اوفيسيال اللي تلقى فيهم لاغريسيفيتي مش كيما لونترينمون. اللاعب يبدا معناها مش في فورما، فما نقص نتاع اوتوماتيزم، يبدا يلوج على الروبير نتاعو. لاتاكون قدام الجول كي يقعد برشا ما ماركيش، هو ديجا يلعب ويقعد برشا ما ماركيش، الحس التهديفي نتاعو يولي ينقص. فما بالك غايب على الميادين. رغم هكاك اليوم الخنيسي ماركا بونتو معناها الترجي قبلت البونتو الاول بعد خدمه كبيره برشا من البارتي اليمين تمشي الكوره صحيح. فما اليوم برشا اخطاء في اللاكس من الترجي الرياضي التونسي، رغم اللي بدران والقيمه نتاعو توغاي كيف في لونترينمون يحكيو عليه ماهوش خايب. فما اخطاء في العمق. مستقبل سليمان كان نجم يعدل مش مره مش اثنين، كان بالرسمي نجم يعمل فارق في اي لحظه. وشفنا اللاعبيه تعثر في الكوره، اللاعبيه ترجع الكوره غالطه. دوزيام بال ساعات اللاعب البيفو ما يكونش في الوقت. اليوم تحب ولا تكره كوليبالي عنده قيمه كبيره برشا. كيف بالرمضان فما برشا عباد تقول بالرمضان معناها كي يتباع عادي انه يتباع مش باش ياثر. لا، الملاعبيه راهو كيما ستيل بالرمضان الملاعبيه عندها زاد نقولوا احنا وكورجي ياثروا راهو في الجمعيه. صحيح الجمعيه كيما الترجي ولا اي جمعيه ما تقفش على جوار، اما في فتره من الفترات وقت اللاعب هذاك يولي ركيزه يولي ياثر. خاصه راي هذايا ويخصني كان وحدي انه بالرمضان من احسن يمكن الملاعبيه اللي خفقتهم ترجي في المده الاخرى. ملاعبي بالنسبه لي يقول وسط ميدان متكامل من اعلى طراز، ينجم يتقدم برشا وعنده مارج دو بروغريسيون. دونك اليوم الوسط نتاع الترجي فما نوعا ما رزن. شفنا في البارتي معناها في الثلث نتاع التيران فما تدوير كوره، فما كور على الجنبات، كور معناها تمشي كوره من اليمين ترجع لليسار. اما الكوره من بعد كي تعدى تصير ترانزيسيون ما نفهموش بالضبط الكومبينيزون كيفاش تصير. تحركات نتاع الملاعبيه كما قلنا الهوني تضرب بنساحه ومزيان يحبوا يوريوا رواحهم في المجموعه، يقلعوا بلاصه اساسيه في المجموعه. والمهم معناها كما قلنا الخنيسي اللي الماركه البونتو اليوم كيف بن غيث
مش في فورمه كبيره برشا. واهم بوست بالنسبه ليا معناها في الكوره اللي هي البيفو بلاست كوليبالي، الا يلعب فيها المسكيني صحيح ملاعب تكنيسيان، ملاعب يعرف يخرج كور، اما يمكن نقصته لاغريسيفيتي. اللوم عليه المسكيني اليوم. قبل ما نلوم عليه شفنا منه معناها برشا كور في الدياغونال، كور يعلي فيهم، الباسات على الجنب يرجع كوره التالي، اكثريتهم شفتهم كور سلبيين. دونك المسكيني كان يحب يتحسن، لازم الكور نتاعو يوليو اون بروفوندور، يوليو في لي زانترفال، يوليو سيبلي باش هكاك ينجم يعمل الفارق. والجمعيه نتاعو الترجي خاصه في ال 20 متر الاخرى تسرع وتخلق ديزيكليبر وتماركي. دونك رغم هذا الكل الترجي ربحت 2-1. دونك تو نحكيو على النجم الرياضي الساحلي اللي جاء معناها كونتر شبيبه القروان اللي ربحوا 3-1 معناها بعد فتره غياب كبيره، انه ترجع تماركي 3 بونتوات ديجا حاجه مهمه على الاخر. كيما ترجي النجم الرياضي الساحلي برشا غيابات، لاكس اليوم جديد، حاجه المهمه في اللاكس انه السلامي ماركا بونتو بالراس اللي ديما قالوا عليه النقاد والمحللين قالوا عليه قصير، اما اليوم ماركا بونتو بالراس ان شاء الله يكمل على المنوال هذايا، وان شاء الله معناها من حسن لاحسن. غياب معناها صدام بن عزيزه وابو غطاس راه مهم على الاخر، زوز ملاعبيه انترناسيونال صحيح ما همش هما اللي تيتولير في الكيب ناسيونال، اما مهم مين على الاخر. اليوم في الاريير جوش سوما مره الفوق مره اللوطه، شفته بصراحه ملاعب اكسبلوزيف، عنده معناها الكونديسيون فيزيك، اما فما اخطاء معناها خاصه التالي اليوم هو اللي تسبب في ضربه الجزاء. كيف القدام ميزان مش حاجه كبيره برشا، اهم جوار لازم نقعد نحكي عليه وناخذ الوقت الكل مساحه نتاع التحليل نتاع مباراه نجم الرياضي الساحلي هو الحاج محمود. صراحه ملاعبي من اعلى طراز، ملا تكنيك ملا ملاعبي ملا بالو بي ملا فكن كوره ملا اغريسيفيتي تاكلينك. صراحة ربحوا النجم الرياضي الساحلي، ملاعبي قاعد كل مرة يوري في حاجات تحفون على الاخر. نحكي بالطبيعة قبل الكونفينمون ملاعبي كل ماتش عنده البلوس، ملاعبي اكسبلوزيف زاده، ملاعبي حتى القدام يزيدك البلوس، يعمل سوبريوريتي نيميريك. اليوم معناها قداش من لقطة في الترانزيسيون في الكونتر معناها ياخذ كورة يفنتي بزوز 3 جوارات يجري بالكورة 30 متر ويجي بالكره، وكان ينجم حتى يماركي يعطاه للعريبي. العريبي اليوم البوان دانتيروغاسيون رغم اللي ماركا ضيع برشا، العريبي نعرفوه يضيع برشا. ان شاء الله معناها الملاعبي هذايا ما عادش يضيع النومبر هذايا نتاع البونتوات. شفناه وقت اللي ماركا البونتو كيفاش نحى النحس على روحه. ملاعبي صراحه معناها تحسه عنده في ساقيه تكنيكمون تحفون على الاخر، ينجم ينفعك خاصه زاده في الكرات العاليه. كان ينقص معناها خاصه قدام الكاج من التضييع، يولي معناها مهاجم طيارة على الاخر، نجم ينفع على النجم الرياضي الساحلي خاصة في الموسم الجاي على الاخر. وبالطبيعة نعرفوا النجم الرياضي الساحلي باش يشارك معناها عام جاي برسيف في الشامبيونز ليج، وان شاء الله متوافقين. كيف غونزاليس ملاعبي معناها صحيح ميزان ما وراش الامكانيات اللي يحكيوا عليه الكل، اما ملاعبي معناها تحفون مزيان على الاخر، وعنده الامكانيات اللي باش تخليه يكون تيتولير ويوزن في النجم الرياضي الساحلي. وكوليبالي بالنسبة لي كونفيرمي من قبل الكونفينمون خاصة في الشامبيونز ليج، ورا امكانيات رهيبة المهاجم هذا، وتنجم تعول عليه وتنجم تبني عليه وينجم يساعدك وينجم بالرسمي يملأ الفراغ. جوست تحط وراه ملاعبيه باهين، ملاعبيه تعطيه الكور، وملاعبيه تتحرك معاه وتخلق معاه لي كومبينيزون بقدرة ربي تشوف منه العجب. كيف باعيه بالاغريسيفيتي نتاعو معناها اليوم كان تحفون على الاخر، والملاء البلاصه نتاعو كشريده على اليمين عمل حاجات زاده باهيه. بالطبيعه باللي تفرجت عليه باللقطات اللي شفتوا طلع شفتوا معناها كيفاش فانتا عمل معناها لي سونتراج. وحاجه مهمه على الاخر اللي اللاعب هذايا اللي ديما عنده النظره في التيران، عنده النظره الشامله، ديما عنده الفكره قبل ما الكره تجي. هل هو ايهاب المساكني اول ما دخل دونك ياخذ كوره ما غير ما يخمم يعطاها روتري للعريبي معناها باس ماركي نقولوا احنا، يحطها في الكاج ويماركي بها البونتو الثاني، ومن بعد ليتوال تماركي البونتو الثالث. القروان معناها امورها اليوم ما تعجبش على الاخر، شفنا كونديسيون فيزيك نتاع ملاعبيتها طاحوا على الاخر. نجم الرياضي الساحلي رغم اللي في القروان اما لقى اكثر سهوله من الترجي في رادس باش يربح الفريق اللي كونتر. دونك بالتوفيق للزوز فرق هذوما، ومبروك الانتصار و3 نقاط، وحظ اوفر للفرق الاخرى. الفيديو حتى اليوم وفيه ان شاء الله يكون عجبكم، نشوفكم في الفيديو الجاي، نقول لكم بالسلامه.